البينك موضة جدا السنة دي، بالذات الألوان الفقعة منه. الفسفوري، الصيف ده هيكون موسم الألوان الفسفورية اللي مع الضلمة بتعكس الضوء، زي الأصفر والليموني. الأبيض، اللون ده هيليق جدا معاكي، بالذات لو عاملة تان هيظهر جمال لون بشرتك. كمان الورد والنقوشات اللي بتحطيها بستيكر ترند الموسم ده. أما بالنسبة للأحمر فهو كعادته مسيطر ومطه ما بتروحش أبداً.